بعد روح ابو عزون، شلونك، اخبارك؟ حبيبي وائل، 100,000 العزيز، مشتاق لك. شنو، وين؟ انا طابق بالباب بالتك توك. تعال تعال، مشتاق لك، اريد اشوفك. يلا يلا، بس امسحها واجيك لان مشتاق لك كلش. هلا بيك بعد روح، حياك الله. اذا تمثيل فكوني، والله لا يدري صديق وائل يدمركم دمار. وائل، ما توقعتك. انت سامع؟ اصعب شيء من تخونك صحتك، وانت هنا راح تسوي كل شيء على مود تتشافى وتعيش، بس لا، هسه عرفت الاصعب منها من يخونك صديقك، وهنا راح تتمنى بس الموت. اقتلني، يلا اقتلني، انا اريد اموت. خلص علي، اقتلني اقتلني، انا ما اريد اعيش. يلا ارمي، خلصني، انا اريد اموت، ارمي. خلص عليه، يلا.